ترنيمة مشهورة قوي بتقول أنا هرجع لك من تاني، أنا هرجع أقف في مكاني على الأسوار وهنادي وهاخد مكانتي في الحراسة، عشان حياتي عشان بيتي عشان الكنيستي وعشان شعبي وعشان بلدي وعشان أمتي هقف تاني يا رب واخد دوري اللي أنا سبته. ما حرستش المدينة، ما حرستش مجدك وحضورك في وسطينا، فأخذ المجد منا. عايزين ترجع مجدك تاني يا رب، يسكن المجد في أرضنا، سحابة المجد تغطي كنيستك وعمود النار يرى من على بعد يا رب. تأتي شعوب وأمم وينضمون، يقولوا البعض هلما فنصعد إلى جبل الرب إلى بيت إلهنا، هلما نطلبه بكل قلوبنا فيوجد لنا. ده الإله الحي اللي بيسمع الصلاة، ده الإله الوحيد صانع الآيات والعجائب، ده اللي بيشفي النفس، ده اللي بيشفي الجسد، ده اللي بيرد الروح، ده اللي بينتهر الشياطين، ده اللي بيعطي حياة، ده اللي بيرجع الناس تحب بعض، ده اللي بيرجع الأزواج يحبوا زوجاتهم، ده اللي بيرجع الآباء يحبوا أبنائهم، ده اللي بيرجع الآباء الأبناء يحبوا أباء، ده اللي بيرد قلوب الآباء للأبناء والأبناء للآباء، ده اللي بيرد قلوب الشعب بعضه لبعض بدل ما يقتل كل واحد صاحبه. أنا هرجع لك من تاني وهاخد مكاني وهقف على الأسوار وحناني. في كل يوم بشوف أمور كلمت قلبي فيها من سنين، كلمت قلبي فيها من سنين. فاكر في يوم، فاكر في يوم، أمسك يقول، أمسك يقول أنا راجع تاني وأطلب مالي. في كل يوم أشوف تشوف الناس فيا يسوع، مش بس لساني او كلماتي.
فاكر رسالتي وتعلم ربي تاني الانتظار وحيا شهادة مسحة الإرادة وتسيح حياتي دايما في عايز افكركم بحاجتين. عايز افكركم اللي حصل معانا في مصر. زي الكنيسه صلت بشكل جنوني بالذات قبل الثوره، لان ربنا قال لنا انا هعمل حاجه. وانا فاكر لمده شهر كل اسبوع كل خميس، واخونا كان معانا ومع الاخ ماهر والفريق 4 أسابيع ورا بعض، والكنيسه مليانه من الساعة 10 بالليل 6 الصبح بتصلي. صلي في قلوبنا ربنا هيزور مصر، ربنا هيهز مصر. حصلت الثورة، واستولى الإسلاميين عليها وحكم مرسي، والكنيسة فضلت تصلي، وفضلنا من على المنبر نقول حمق يا رب مشورة أخي توفل، حمق يا رب مشورة أخي توفل، حمق يا رب مشورة أخي توفل، وهو مش فاهم بس احنا فاهمين. قالوا هنحكم مصر 400 سنة، بعد سنة، بعد سنة 30 مليون واحد نزلوا الشارع يقولوا له روح. 30 مليون حاجة ما حصلتش في تاريخ لا مصر ولا أي شعب تاني. الناس كتبت في الجرايد وفي الإذاعة وقالوا صلاة الكنيسة أنقذ مصر. ده اللي اتكتب، صلاة الكنيسة أنقذ مصر. اللي هنطلبه من أجل مجد الله هيحصل، وساعتها الناس كلها هتقول لأن الكنيسة صلت. أفكركم بيكم، فاكرين ما كنا بنعمل مؤتمرات صلاة لكل الكنائس في العراق في الشمال وكانت الدنيا خربانة؟ اللي حصل النهاردة البيبان اتفتحت، الدنيا اتغيرت ولا لا؟ أنتم تعيشون أفضل عصر للكنيسة في النص القرن ولا في 5 قرون اللي فات ولا إيه؟ حد ينكر الحكاية ديت؟ لأن الكنيسة صلت. طب إيه رأيكم ترجعوا تصلوا تاني؟ إيه رأيكم ترجعوا تصلوا تاني؟ وأنا خلاص بقى إحنا حلوين ونخلينا على اللي إحنا فيه دوت، وكنيسة ملت والحمد لله. هتكتفوا بدول؟ وهناك أراضي كثيرة للامتلاك، وهناك الملايين اللي بيدوروا على حق دلوقتي ومحتاجين زيارة، زيارة من المسيح. محتاجين حلم، محتاجين رؤية، والمسيح على استعداد. إذا بعتوه هيروح، وهو بيوعدكم لما أروح لحد هرجعه لكم. مش انتوا اللي بعتوني، انا هبعته لكم. وسنرى عجبا عجبا عجبا. طول ما ايدينا مرفوعه هو ايده ممدوده، هنحط ايدينا في جيوبنا هو هيحط ايده في جيبه. انتوا مش عايزيني، انتوا اكتفيتوا. ده تمن غالي
اننا نسهر ونصلي ده تمن غالي. ما نطلبش روحنا, نطلب لمجده, وما نطلبش لوحدينا, نطلب مع بعض, لانها اورشليم السماويه واحده والاسوار واحده ومجد الله واحد. واذا طلبنا مع بعض يبقى احنا مصدقين انه واحد. اذا قرر كل واحد يطلبه لوحده ده معناه انا عايز المجد ده ليك, مش عايز المجد ده للرب. انا عايز اقول العدد التاني والقرار, بس عايزك ما تقفش, بس عايزك تقف لو انت قررت النهارده انا هرجع اقف على الاسوار, انا هرجع اصلي, انا هرجع دافع عن الكنيسه ومجد الرب فيها, انا هرجع دافع عن الشعب العراقي ومجد الرب فيه, انا بكرس نفسي النهارده تاني للصلاه, انا بدي نفسي تاني للخدمه دي تاني, انا مش هنعس تاني, انا مش ههدأ تاني, انا مش هنشغل بالخدمه على حساب الصلاه, انا هصلي واخدم, بس هصلي الاول وهصلي عشان مجد ربنا, مش راحتي, مش راحتي. مصدق ان اموري في ايديا, مصدق ان احتياجاتي في ايديا, مصدق اني مش محتاج اعيط عشان, بس محتاج اعيط على الخطاه, ومحتاج اعيط على اخواتي البعاد عن ربنا. محتاج ده اللي محتاج, ده اللي ربنا محتاج فيه صراخ, غيرني ربي, غيرني ربي. صليها وعهد بينك وبين الرب, ويخلي قلبي علشان تشوف الناس فيا يسوع, مش بس لساني أو كلماتي, لكن أعيش تسبيحة ليسوع. أسهر هصلي, أسهر هصلي, نادي على نفسك استيقظي يا نفسي استيقظي, وتعلم ربي تاني الانتظار, وحيا شهادة بمسحب إرادة, واطفي حياتي دايما بثمار. انا ارجع لك من تاني, انا راجع لمكاني, وارفع الاسوار وبناني السماء تاني على بلادنا. من حضرتك تتزلزل الجبال, تعرف أعدائك اسمك وحبك وخلاصك وابنك, تعرف البعيدين من أنت, وتمد إيدك وتشفي جرح شعبي, وتمد إيدك وتصنع لنفسك اسم مبارك وسط الناس, ويتقدس اسمك في عيون الملايين, ويأتي ملكوتك في قلوب الملايين, وتجري مشيئتك يا رب في حياة الملايين. احنا مش طالبين ألوف, احنا طالبين ملايين, احنا طالبين الملايين, احنا طالبين اللي انت تقدر تعمله مش اللي احنا نقدر نعمله. اشق السماء وانزل الينا, اللي بتشوف عنينا مش كل الحقيقة, فيه عالم روحي في السماء وفي لله مشيئة. اللي بتشوف عنينا مش كل الحقيقة, فيه عالم روحي في السماء
في لا مشيئة وباللي من صلحنا هتغير التاريخ. تعال يا رب بنطلبك تصرف كل اللي أشوف السماء وانزل لليها في أرض الله من حوالينا قلت الميدان شعبنا يا رفاق شوف السماء وانزل لليها في أرض الله بنطلب اللي في قلبك في بلدنا تتم مشيئتك واللي مت عشانهم اسكب في قلوبنا حبك. بنطلب اللي في قلبك في بلدنا تتم مشيئتك واللي مت عشانهم اسكب في قلوبنا حبك. بكلنا احشاء بأيديك الممدودة تصعد وعيالك والكل يعرف اسمك شو السماء مشيئتك يا رب انك ترجع تغار يا رب ولا تسكت ولا تخدأ على كنيستك عروستك حبيبتك تأتي اليها بقوة تسكن فيها بمجدك تظللها بظل جناحك. النهاردة بنقول لك اسكب علينا روح صلاة اسكب علينا روح صلاة جبنا على ركبنا قدامك الكبير والصغير علمنا تاني كيف نصلي علمنا نخدمك بركبنا اكتر من ايدينا علمنا نخدمك بدموعنا اكتر من اصواتنا علمنا نخدمك بصراخ قلوبنا اكتر من صراخ افواهنا علمنا نعيش لمجدك تاني وإيماننا أنك حي وتسمع الصلاة وأنك على استعداد أنك تصنع ما لم ترى عين ما لم تسمع بأذن ما لم يخطر على بال بشر. تقولت الذي أنا صانع معك رهيب رهيب. تقولت لا تذكر الأوليات والقديمات لا تتأمل بها أنا ذا صانع أمرا جديدا الآن ينبت ألا تعرفون. أجعل في البرية طريقا في القفر أنهارا مين يرد يدك مين يمنعك. احنا جينا لك مد إيدك إلى هذه الأمة وهذا الشعب مد إيدك مد إيدك مد إيدك يا رب
مجد يسوع في ايدك. اشهد عنه، اشهد عنه ايها الاب، اشهد عنه ايها الروح القدس في الضمائر، في القلوب، في المنام، في اليقظه. اشهد عن المسيح، اشهد عن المسيح، ودي حياتنا وكلامنا يشهدوا كمان. سدينا بدموعنا يا رب، نغسل الارض دي من كل بغضة، من كل كراهية، من كل انقسام، من كل كبرياء، من كل أنانية. سلم كنيستك في بغداد، عروستك في بغداد، عيلتك في بغداد. شددهم، شددهم، شدد أيديهم، شدد ركبهم.